هنا دونك عندنا اكزرسيس. دونك اف دو اكس يساوي 3 اكس بلس 2 سي اكس انفيريور و ايكال ا. معناها انا كان يطلب مني باش نخرج اف دو اكس مثلا اف دو موان 1 ولا اف دو 0 ولا اف دو موان 2 هما موجودين لهنا. دونك الرقم اللي مدهولي نعوضو لهنا. كان طلب مني زاده باش نحسب ليميت دو اف دو اكس لورسكو اكس تون فير موان لانفيني ولا مثلا موان 10 ولا موان 5 ولا 0 ولا حتى الان. دونك نخدم بهذه. دونك هذا اكس انفيريور و ايكال 1 هو معناه عباره من موان لانفيني حتى اكس الان والان زاد ناخذو. دونك اي فالور من هذوكم نخدم بهذه. بالنسبه لاكس من الواحد حتى اكس بلس لانفيني الواحد ما ناخذوش خاطر قال لي ستريكتومون سوبيريور ا 1. معناها كي يقول لي احسب لي ليميت دو اف دو اكس لورسكو اكس تون فير 5 ولا فير 10 ولا فير بلس لانفيني دونك نخدم بالفونكسيون هذه خاطر هذيك وقتها عندي الاكس اكبر من واحد. دونك شوفوا مع بعضنا لهنا. اول وحده دونك اش قال لي لهنا؟ قال لي ديتيرميني ليميت شكون؟ ليميت اف دو اكس لورسكو اكس تون فير ليميت اف دو اكس لورسكو اكس تون فير 1. دونك ليميت اف دو اكس لورسكو اكس تون فير 1. دونك اش معناها تون فير 1؟ يعني ماشي الواحد. دونك انا فانا وضعي ها هو الواحد موجود لهنا. دونك نخدم بهذه. ما نجمش نخدم بهذه خاطر ان الاكس لازمها تكون اكبر من واحد وانا الاكس اللي عندي هي ماشيه لواحد. دونك اش تساوي هذه؟ تساوي دونك نكتب ليميت لورسكو اكس تون فير 1 ونعوض بالاكسبرسيون هذه اللي هي 3 اكس بلس 2 اللي هي دونك الاكس اللي نعوضها بواحد 3 في 1 مع 2 دونك جاتني 5. دونك لان لو لقيت ليميت نتاعي لورسكو اكس تون فير 1. بالنسبه للثاني قال لي احسب لي ليميت اف دو اكس لورسكو اكس تون فير بلس لانفيني. اش معناها بلس لانفيني؟ معناها انا في البارتي هذه من هنا عندي بلس لانفيني ولنا موان لانفيني ولنا بلس لانفيني. دونك بلس لانفيني وين موجود؟ موجود بعد الواحد. دونك برشا بالطبيعه. دونك انا نخدم باكس اكبر من واحد هي الوضعيه اللي تعطيني بلس لانفيني. دونك نخدم بشكون؟ نخدم بهذه. دونك هذه تساوي ليميت دو 4 اكس موان 3 لورسكو اكس تون فير بلس لانفيني اللي هي تجي الاكس نتاعي لنا كي تمشي لبلس لانفيني الاكس هذه تعطيني بلس لانفيني بلس لانفيني في الاربعه بلس لانفيني وبلس لانفيني نقص منه اي عدد باش يبقى بلس لانفيني ولهنا نكون لقيتها. بالنسبه للاخرانيه الثالثه طلب مني ليميت اف دو اكس لورسكو اكس تون فير موان لانفيني. دونك نكتبها انا لهنا ليميت اف دو اكس لورسكو اكس تون فير موان لانفيني. دونك موان لانفيني وين موجود؟ هو ها هو موان لانفيني اللي هو اقل من واحد برشا. دونك بيناه نخدم بالدومين هذا اللي هو اكس انفيريور ايكال 1. دونك نخدم بالفونكسيون هذه. متفاهمين؟ دونك تو سامبلومون نعوض الاف دو اكس بالاكسبرسيون هذه ليميت دو 3 اكس بلس 2 لورسكو اكس تون فير موان لانفيني. دونك عندي الاكس هذه باش نعوضها بموان لانفيني. موان لانفيني في 3 يبقى موان لانفيني وموان لانفيني مع 2 يبقى موان لانفيني. وهكا يكون ليكزرسيس وفيه. بون ريفيزيون اي بون كوراج.